المكان ده يا جماعة عايز اعمله مرسم واستديو، والموضوع ده انا بحلم بيه من زمان والله بجد. هنا اول ما تخش الاوضة عايز اعمل جداريتين، عايز اعمل رسمة على الجدار ده ورسمة على الجدار ده. المكان ده عايزه يبقى الحتة بتاعة التصوير. عايز اتدرب على الجدار الحزين ده الاول. يا ريت تقولي رأيك في الرسمة واللايك لو عجبك الفيديو. سلام.